ناس كتيرة بتبقى فاهمة إن التنمية هي علاقة بين طرف بيملك وطرف ما عندوش حاجة يملكها. حد دايما محتاج وحد بيدي على طول. حد بيمد ايده عشان ياخد حاجة من حد هو أحسن منه. وكأنها علاقة بين معطي ومتلقي. متعلم وأمي مش بيعرف يقرأ أو يكتب. أو غني بيساعد فقير مش لاقي ياكل. أو واحد مثقف بيوعي جاهل ما يعرفش حاجة. الحقيقة مش كده، التنمية مشاركة بين أكتر من طرف. علاقة إنسانية بتتولد بين الناس، بتخلي كل واحد يكتسب أحلى الصفات اللي في التاني، وفي الآخر كله بيفيد البلد. أنت محتاج تشتغل في التنمية لأنها واجبك وحق ناس تانية عليك. ممكن تكون أنت مرتاح ماديا وتقدر تساعد أي حد في الشارع، بس ممكن تكون محتاج لقيم التراحم والرضا، قيم إنسانية تانية كتير. القيم دي ممكن تكتسبها من الناس الطيبين، أهالينا في العشوائيات. أنت ممكن تكون بتساعدهم ماديا، بتحاول تخلي حياتهم أحسن، بس قصاد كل ده أنت بتتعلم إزاي تنتمي لحاجة، تخلي قيمة لحياتك، هدف لكل حاجة بتعملها. أنت ممكن تتبرع بفلوس لحاجة معينة بجرد الثواب، بس التنمية مش إنك تدي فلوس لواحد عشان تساعده وتسيبه. التنمية إنك تفضل معاه لحد ما تتحل مشكلته، وتتواصل معاه إنسانيا بعد ما تتحل، وبتساعده إنها ما تتكررش تاني. تنمية، تمكين، وكله بيطلع الإنسان إنسان. إنسان إنسان إنسان. إنسان.